اللي كيهضروا معايا وكيسولوا فيا. من بعد واحد النهار حطيت جاوني commentaire ات: امينه، علاش ما تبدليش، ديري لنا البندير، ديريه لنا كيتشابه. وهذا نط درت واحد البندير اللي هو زوين، واحد ما خليتو لي حتى خيار واحد وباش نهضر نقول انا نخرج هذا الفيديو هذا. المتتبعين ديالي، تحياتي لكم يا احلى ناس ويا اغلى ناس. انا كنموت عليكم صراحة وكنحترمكم، كنحمق عليكم، وانا دائما معكم بالجديد، ما عمرني بغا نبخل عليكم بشي حاجه. ولكن نتوما الله يجازيكم بخير، تحياتي لكم يا احلى ناس، الله يجازيكم بخير. يا ما احترموا احترموا، راه ماشي كامراه خرجت كتغني، راه خارجه راه خارجه على اي حاجه، راه كتغني، خص يهضروا معاها الناس فوق ما بغاو. لا، كيف ما خويا انت كتحترم مراتك، ما كتبغيش اللي يهضر معاها، وراه حتى انا عندي راجلي ما غيبغيش اللي غيهضر معايا. انا كنحترمكم وكنعطيكم دائما الجديد، كنعطيكم ماشي غير قبضت وغنيت، لا، الغنى اللي كنغنيها انا كيخرج من قلبي، كيخرج من روحي، كيخرج بوحدو، ما كنزوقو، ما كنصنعو، وانا ما كنصنعش في هضرتي، كنهضر داكشي اللي عندي في قلبي وكنحس به، كنخرجو مع الناس ديالي. هذا ال message هذا كنوجهو للذكوره، ماشي الرجاله، الذكوره، الذكر اللي هو ذكر ماشي الراجل. ما الرجالة راه حاشا جوادهم، راه كاينين الرجاله. الذكورة اللي كيقولوا هو راجل، عندك اختك اخويا، عندك امك، عندك اختك، عندك مرتك، عندك خالتك، اللي ما عندوش عنده الانثى في الدار، يحترم راسو ويحترم الناس ويحترم عيالات الناس. انا ها انا في اليوتيوب وجهي حمر براسي عريان. واش اخويا انا يا شكيت عليك تعيط لي في الوحدة الليل؟ واش انا قلت لك ما لقيت لي ونسني بالهضره باش تعيط لي انت تونسني وتعيط لي في الجوج الليل ولا تعيط لي في الوحدة الليل؟ واش انا شكيت عليك؟ لا خويا، الله يجازيكم بخير. انا كنخرج هذا الفيديو هذا وما تديوهاش مني مقلة الصواب، خرجت كندافع على راسي، كندافع على كرامتي وعلى شخصيتي قدام راجلي، لان كل مراة قدام راجلها ما يمكنش تحط في شي موقف. ملي غيصوني لي انا الوحدة الليل وينوض راجلي ويقول لي شكون صونا عليك، شنو غنقول له؟ غنقول له ما عرفتش هاد النمره؟ لا، ما يمكنش. الراجل الا كنتي انت راجل بصح راجل وصونا التليفون لمراتك، شوف واش غتجاوبك. وقلتي لها وقالت لك، سولتيها على التليفون صونا عليها في الوحدة الليل، باش غتجاوب نتايا؟ اسمع اخويا، اسمع الراجل الذكر، ما كنهضرش انا على الراجل، كنهضر على الذكوره. احترم راسك واحترم الحرمة اللي عندك في دارك، احترمها كيف ما بغات تكون. المراة راه حرمه كيف ما بغات تكون. المراة ماشي غير جات وكانت مراة، ماشي غير جات وكانت مراة. مراة راه فيها امك، فيها خالتك، فيها حناك، فيها بنتك، فيها اختك، فيها عمتك، فيها جميع الوصفات. المراة راه ضروري، الا ما عندكش اختك وخالتك عندك امك، امك راه ولداتك، راه مراة. احترم المراة كيف ما بغات تكون. المتتبعين ديالي، تحياتي لكم يا احلى متتبعين. امينه الحيانيه، ما ديوهاش مني مقلة الصواب، لان انا ما قدرتش نصبر، لان انا تليفونات كيجيوني في جوج الليل، وحده الليل، وانا ناعسه حدا راجلي. الله يجازيكم بخير، انا عندي مشاكلي، انا دزت ظروف خايبه، مرضت مرضى اللي العالم عرفني، ومن مور المرض دزت ظروف خايبة اللي ما يعطيها حتى شي واحد. دابا الله يرحم الوالدين، كل واحد يحترم راسو. احترموا الليل، احترموا الليل. لا تعيطوا لي اخويا لا في الليل ولا في النهار، ما تعيطوليش. تبعتوني في اليوتيوب ولا في التيك توك، الله يجازيكم بخير، ولكن باش تعيطوا لي انا هاد النمرة اللي عرفتوها نتوما انا غنحيدها، ونحيد داك النمرة اللي في البندير، غنحيدها كاع اصلا باش نهني راسي. اللي غتخليني غنخليها. وعافاكم هاد الفيديو هذا بغيتو يتبارطاجا ويطلع، وكتبوا لي في commentaire ات. انا عارفه الناس غيكتبوا لي في commentaire ات، عارفه العيالات الحرات، العيالات اللي حرات، عارفاهم شكون هما بسميه بسميه اللي غادي يكتبوا لي، وعارفه شنو غادي يقولوا على الهضرة اللي قلت. اللي كيحشموا على اعراضهم واللي ما يبغيوش هذا الشيء هذا ما يبغيوش، عارفه ما غادي يكتبوا، عارفه هما اللي غيبارطاجيو هذا الفيديو هذا. تحياتي لكم يا احلى ناس، يا احلى ويا اغلى متتبعات ومتتبعين امينه الحيانيه. انا ما جيتش وقلت هاد الهضرة هذه، ما جيتش وهضرت. لان انا ضريت في خاطري، لان نتوما ما كتحشموش، نتوما ما كتقدروش الظروف. لداك التليفون اللي صونا عليا انا في الوحدة الليل وجوج الليل، انا باش غادي نجاوب راجلي؟ شنو نقول له؟ شنو غادي نقول له؟ يلا في نظرك انت اللي صونيتي عليا هاد الليلة في الوحدة الليل، اش بغيتي؟ يلا كي جاتك مني بلوكيتك؟ يلا انت راك عارف راسك ملي غتفرج في هاد الفيديو، عارف راسك شكون انت اللي صونيتي عليا في الوحدة الليل، واخا انا ما عرفتكش. كي جاتك مني قطعت عليك وبلوكيتك، يلا ومسحتك من تليفوني، كي جاتك؟ يلا باش حسيتي؟ حسيتي بالاهانه ولا باش حسيتي؟ واخويا انت واللي كتصوني عليا في الوحدة الليل، واي واحد اللي كيصوني على امينه الحيانيه ولا على اي مراة راها خط احمر. مرت الراجل راه خط احمر. دخلوا سوق راسكم وديوها في عيالاتكم. الراجل اللي كيخلي مراتو ينوض محداه ويصوني على وحده اخرى. انا ما درتش اليوتيوب باش مني تحس بالملل تعيط لي انا. لا، انا عطيت الفن، انا عطيت الغنى، عطيت الغنى في اليوتيوب، ما عطيت شي حاجة اخرى. اش من حق عندك؟ شكون اللي عطاك الحق تعيط لي خويا جوج الليل وانا حدا راجلي؟ وهذا الفن هذا اللي عطيته انا، نتوما ملي ما عطينوش قيمه، عطين قيمة كوني انا مراة، ما عطيتوش القيمة للفن اللي عطياها انا. انا ما عطياش، ما غنيتش هاد الاغنية هادي باش نبيع لك راسي نتايا وتصوني عليا بالليل. لا، انا حطيت هاد الاغنية هادي ديال الزمن الجميل ديال بلادنا وديال تاريخ بلادنا، تاريخ حياة والدينا وجدودنا اللي خلاوها جدودنا وخلاوها عماماتنا وخوالاتنا حنواتنا، هما اللي خلاو هاد الاغنية الجميلة الزوينه. الا كنتي نسيتي راسك اولد الباديه، نسيتي راسك باش دوزتي السبوع، باش دوزولك والديك العرس، باش دوزوك الختانه، باش واش عقلتي؟ يعقلوك والديك مني كيكونوا العيالات مجموعين على المختون كيغنيو، شنو واش هذاك داك واش داك الغنى هذاك ما كانش كدوز به الختانه؟ ما يدوش بها حتى الجوق؟ واش مني كنتي كتجوج، واش في تزياد العريس؟ الناس غيكتبوا في الكومونتيرات ويشوفوا هذا الغنى هذا نتوما اللي حيدتوه من الطريق وكتعيطوا على امينه. تبع خويا الغنية اللي كنحط انا، ما تبعنيش انا. انا لا تبعنيش انا، غير حيدني، حيدني اخويا من القناة ديال القناة ديالي، خرج منها. الا كنتي غتدخل القناة ديالي تشوف واحد نص ثانية وتاخذ النمرة وتعيط لي انا، ما تعيط لي ما نعيط لك. خرج كاع من القناة ديالي. لا تبعنيش اخويا، بيك وبلا بيك، لا تبعنيش. انا عندي المتتبعات ديالي اوفياء، عندي عيالات، عندي بنات، عندي اوفياء، وكاينين رجال اللي هما اوفياء وشباب اللي هما كيحترموا الحرمة ديالهم، حيتاش عندهم حرمه في الدار كيحترموا. راه كيشوف ديك امينه الحيانيه، راه كيشوفها في اختو، كيشوفها في امو، كيشوفها في عمته، في خالته. هاد الغنى هذا راه كان تاريخ، راه بقى، راه خلى التاريخ وراه تاريخ. وفعلا انا خليت التاريخ وكنعترف بها وكنفتخر براسي، خليت التاريخ الحمد لله في المغرب ديالنا، والحمد لله ما حشمتش براسي، اللهم لك الحمد. خرجت في هذه الاغنيه، خرجت بها، غنيت بها، طوعتها وحطيتها على حقها وطريقه، الحمد لله، اللهم لك الحمد. الا كنتو نتوما هنتوها، هاد الاغنية عمرها ما تهان. شتي هاد الاغنية الله يديرها للقرايه. شتي لو كانت القراية نعزف عليها على البيانو وندير لها اللي يعزف عليها على الكمانجه وندير لها اللي يعزف عليها ب la batterie، وتشوف هاد الاغنية فين غادي توصل. الا ما وصلتش للعالميه، وان شاء الله بجهد الله يا ربي، الا بغى الله توصل هاد الاغنية دي ان شاء الله توصل للعالمية ان شاء الله يا ربي. راها غاده في الطريق وغتوصل، وانا عارفه غتوصل، عارفه المتتبعين ديالي غيوصلوها، عارفه الناس العشاقه العشاقين هاد الاغنية هذه اللي حطيت انا غيوصلوها بجهد الله وبجهدهم، لان نتوما اري اري السارجو لا دغيا.